les atomes et les ions. Un atome. Un atome, ça veut dire quoi? C'est la plus petite particule constituant la matière. يعني هي أصغر جزء مكون للمادة. هادشي شفتوه داك العام في السنة الثانية. ان اتوم مناش كتكون؟ قبل ما نشوفو مناش كتكون اشنا هو النموذج، يعني الموديل اللي عطاوه العلماء لهاد الاتوم. نموذج يعني واحد النموذج او واحد الشكل بسيط باش نفهمو اشنا هي الاتوم. كاين واحد الموديل كيتسمى موديل قديم كيتسمى موديل دو بوهر. هاد الموديل دو بوهر اش قال لك؟ بوهر قال لك بان الاتوم il constitué d'un noyau يعني فيها لو نوايو في الوسط et des électrons. des électrons يعني كيدوروا على هاد لو نوايو واحد لوربيتال ان اوربيتال بيان بريسي. يعني هنا باين واضح، يعني كيكون واضح وباين داك لوربيتال فين كيتحرك الالكترون، يعني بحال المجموعه الشمسيه. المجموعه الشمسيه كتكون الشمس في الوسط اللي هي لو نوايو وكيدور عليها الكواكب. هذا موديل دو بوهر، هذا موديل قديم. دابا كاين واحد لو موديل اكطويال يعني حالي. اش كيقول هذا الموديل هذا؟ كيفاش داير هذا الموديل هذا؟ بحال يعني بالنسبه لي كونستيتيون بحال كيتفقوا على لي كونستيتيون بحال يعني على المكونات ديال الاتوم بحال كلهم كيقولوا لان الوسط ديال الاتوم راه فيها لو نوايو يعني بحال هذا. وكيقولوا هنا لان في الموديل اكطويال هو ان لي زيليكترون كيدوروا على هاد لو نوايو واحد البلاصه ما عرفناهاش، كيدوروا بواحد السرعه حتى كتكون واحد السحابه الكترونيه تسمى نياج الكترونيك. غير هنا اشنو هو الفرق دابا؟ غير في الموديل دو بوهر كيقول لك باين البلاصه ديال الالكترون، هنا لا ما باينش. ولكن بالنسبه لي كونستيتيون بحال دونك لي كونستيتيون دان اتوم، مكونات الذره دان اتوم مناش كتكون من لو نوايو الوسط. نهضروا على لو نوايو. اللي خاصكم تعرفوا على لو نوايو انها هي لو ميليو دان اتوم، هي في الوسط. وشنو عندها واحد، عندها حتى الالكترون. من بعد غادي نهضروا على لو نوايو. حتى الالكترون يعني كيتفقوا كاملين على ان اتوم فيها دي الكترون، يقدر يكون واحد جوج ثلاثه على حساب الاتوم. لو نوايو عقلوا عليها بان عندها واحد لا شارج بوزيتيف. لا شارج واحد الطاقه، نعتبروا واحد الطاقه للداخل ديال لو نوايو هي بوزيتيف. ماشي انه الا شفنا لا بوزيتيف نبدا نلقاو لي بوزيتيف، لا، غير هادشي اتفقوا عليه عالميا. ممكن يسميوها نيجاتيف، ولكن ملي كيكون داكشي كيتفقوا عليه عالميا يعني العلماء الى اخره صافي سميناها واحد لا شارج، شحنه موجبه. عقلوا بان لو نوايو عندها لا شارج بوزيتيف. وباش نحسبوها كنديرو كيو ان. شنو هي كيو؟ يعني لا شارج. ان يعني لو نوايو، هاد ان يعني لو نوايو، بلوس ça veut dire بوزيتيف. زد هي كتسمى لو نيميرو اتوميك، هو باش كيختلفوا لي زاتوم. مثلا الاتوم عندنا بزاف ديال لي زاتوم شفناهم داك العام، اتوم دوكسيجين، هيدروجين، الكربون الى اخره. فاش كيختلفوا هاد الزد. شنو هو هاد الزد؟ هو لو نومبر دي شارج بوزيتيف دو نوايو. باغ اكزومبل الاكسجين عنده 8، الهيدروجين عنده 1، الالومنيوم عنده 13 الى اخره. واش خصكم تعرفوا هادشي؟ لا، يعني باش تحفظوا يعني لي زيت كاع ديال لي زاتوم لا، نتوما خصكم تعرفوا بان لا شارج دو نوايو كتكتب على هذا الشكل بلس زد او. هاد او شنو هي لا شارج اليمونتير. لا شارج كتعطى لكم اللي سميتو او ça veut dire لا شارج دي بلس زد او. فوالا. نمشيو دابا الالكترون. الالكترون عنده لا شارج نيجاتيف، العكس ديال هذا، العكس ديال لو نوايو. دونك لي زيليكترون، ان الكترون ولا جوج ولا ثلاثه سا ديبون لاتوم، عنده لا شارج نيجاتيف. فوالا. دونك لا شارج نيجاتيف الا بغينا نديرو نحسبوها يعني كنديرو كيو او، ولا بلاش كاع شي اساتذه ما كيديروش ديك او، كيكتبوها مباشره كيديرو موان زد. موان سا فو دير نيجاتيف، زد
هو داك le nombre des électrons d'un atome ou bien le nombre des charges positives de noyau. fois E هي la charge élémentaire كتعطى لكم la valeur ديالها اللي هي 1,6 fois 10 puissance moins 19 كولوم هادي بلا ما تحفظوها هاد لا فالور هادي كتعطى لكم. دابا حنا عاوتاني لا شارج توتال ديال لاتوم. اشنا هي لا شارج توتال؟ يعني هي لا شارج دو لاتوم اي نوتر. Ça veut dire quoi une autre est égale à 0 علاش لان الا جمعنا هذا مع هذا يعني لا شارج توتال كنلقاوها كتساوي 0 يعني Q atome la charge ديال l'atome Q atome est égale Q de noyau plus que des électrons يعني plus E plus ZE pardon plus moins ZE هادو ce sont deux nombres opposés الى جمعناهم كيعطينا 0 هادشي اللي خاصكم تعرفوا بالنسبه للاتوم. طيب غادي نمشيو دابا الايون. شنو كنقصدوا انيون؟ ça veut dire quoi الا كنتو كتسمعوا مثلا واحد مثلا عنده فقر الدم ولا شي حاجه كتسمعوا بانه خاصو الحديد يعني ماشي خاصو ياكل الحديد المصامر يعني خاصو كياخذ دي كومبريمي اللي فيهم ديزيون دو فير. شنو هما ديزيون دو فير؟ كيكونوا حنا كيكونوا صالحين لينا ناكلوهم ديزيون دو فير ديزيون دو كويفر ديزيون اكسيتيرا. شنو هما هاد ديزيون بالنسبه للمستوى ديالكم؟ انا نعطيكم المعلومات اللي خاصكم تعرفوها بالنسبه لليزيون. تمام اشنو هو انيون؟ انيون ça veut dire c'est un atome qui gagne ou bien elle perd un ou plusieurs électrons. يعني هي اتوم كتربح يعني تكتسب ولا كتفقد واحد الكترون ولا بزاف غالبا كيكونوا ثلاثه عرض كتفقد ولا كتكتسب قالوا على لا ديفينيسيون. ومن بعد هاد لي زيون ça veut dire ملي كيكون واحد كيفقد اش كيكتسب غادي يكون عندي جوج ديال لي زيون واحد كيكتسب تسمى واحد كيفقد ديال لي زيليكترون اش كتسمى يعني اش كتسمى اون فوا l'atome gagne ou bien elle perd des électrons. Voilà. Donc غيكون عندنا جوج يعني في لا بيرت دي زيليكترون اشنو كيوقع؟ كيعطينا واحد ايون بوزيتيف حيت علاش لان لي زيليكترون كتكون عندهم لا شارج نيجاتيف اون فوا كيمشي لا شارج بوزيتيف كيتزادوا على حساب لاتوم. فوالا يعني هاد لو نوايو ما كتغيرش هنا راه ما جبناش كاع النوايو يعني من ايون من لاتوم للايون كاين المشكل غير في لي زيليكترون. لو نوايو كتبقى هي بحال لو نوايو ديال لاتوم بحال لو نوايو ديال ايون. هاد ايون بوزيتيف اش كيتسمى كاتيون. كتكتب كاتيون ولكن كتقرا كاتيون. صافي شنو هو لو سامبول ولا لا فورمول ولا حنا لا فورمول ديالو كناخذوا لا فورمول كناخذوا لو سامبول دان اتوم بحال مثلا الاكسجين ولا الهيدروجين ولا شي حاجه وكنشوفوا داكشي اللي فقد. بحال هنا دابا فقد دي الكترون يعني فقد الكترونات شحال فقد ومن بعد كندير بلس يعني حيت ايون بوزيتيف. دابا غادي نهضروا على لا شارج دانيون. شارج دانيون اللي هو كاتيون اللي هي ان بلس ان او يعني كناخذوها من الرمز اللي هي ان بلس هنايا كنبدا كنصبحوا ان بلس باردون عاد ان او. اما لا شارج ديال لاتوم راه هي كتساوي مزيان زيرو. هنا لا شارج بلس ان او. بالنسبه لغان دي زيليكترون غان يعني كيربح دي زيليكترون كيعطينا ايون نيجاتيف وكيتسمى انيون عنده السميه ديالو كيتسمى انيون. لا فورمول بحال هذا غير هنا كنديرو موان يعني كنديرو لا فورمول كنديرو هنا لو سامبول دان اتوم كنديرو العدد ديال لي زيليكترون اللي ربح غاني او موان لان اون فوا كي غاني دي زيليكترون كتزاد لا شارج دي زيليكترون اللي هي لا شارج نيجاتيف. فوالا دونك لا شارج ديال هذا كيفاش كنديروا لا شارج ديالها يعني كنديروا موان ام او. دونك لا شارج ديما هي
بالنسبه لي زيون ممكن يكونوا دي زيون مونو اتوميك. شنو كنقصدوا بمونو اتوميك؟ دونك سي ان ايون كي كونستيتيي دان سول اتوم، كيتكون من واحد الاتوم. يعني كتشوفوا هذا هو لا فورمول، كنديروا H بلس، يعني H ان اتوم دو كربون. هنا دابا واش فقد ولا اكتسب؟ فقد، لان بلس ها يعني بير دي زيليكترون، يعني ايون بوزيتيف كيتسمى كاتيون. هذا بالنسبه لهذا اكتسب جوج، حيت علاش؟ حيت عندنا هنا دو موان، عندما غاني دي زيليكترون، غاني يعني يربح. هنا ايون نيجاتيف كيتسمى انيون. هذا فقد ثلاثه وهذا اكتسب. كناخذ ديما لو سامبول دو لاتون وكنديرو هنا لو نومبر ou bien le signe. Ça veut dire le signe plus ou moins, ça veut dire est-ce qu'elle perd des électrons ou bien elle gagne des électrons. Voilà. Ion polyatomique. Le polyatomique, ça veut dire quoi? Il est constitué de plusieurs atomes. يعني كيتكون بزاف ديال لي زاتوم. هانتوما كتشوفوهم ديما ماهوش كيف بحال هنا اتوم دوكسيجين هيدروجين، وكاين هنا ثلاثه ديال الهيدروجين وهنا وحده ديال او ديال الاكسجين وهنا بلوس اكسيتيرا. صافي. هادوك اون فوا نتوما كتحفظش هادشي اش كيعطيكم، كيقول لك هذا واش مونو اتوميك ولا بولي اتوميك، وفلا كيقول لك واش كاتيون ولا انيون. نتوما باش تعقلوا واش كاتيون ولا انيون عقلوا على تمشي كاتيون يعني تي بحال زائد، كاينه زائد تي هنا يعني تانا زائد، ولا كاين انيون يعني كاين هنا ان نيجاتيف، يعني هنا كنسبقوا هنا ان نيجاتيف. يعني اون فوا كتشوفوا موان يعني انيون، اون فوا كتشوفوا زائد يعني كاتيون. بولي اتوميك كتشوفوا الا كان بزاف ديال لي ماجيسكول دونك راه بولي اتوميك. كاين غير واحد الماجيسكول مع شي عدد هنا مع البلوس موان كيتسمى مونو اتوميك. يعني هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الدرس. نشوفوا واحد المثال ولا جوج ديال الامثله باش تفهموا اكثر. غادي نبداو هنا بواحد المثال. لو نيميرو كيعطيك هنا لو نيميرو اتوميك داتوم دوكسيجين. مثلا غادي ناخذ الاكسجين او عطاك لو نيميرو اتوميك ديالو زد كيساوي 8. هذه اون فوا كيعطيك هاد المعلومه هذه ديال زد كيساوي 8، لاتوم غادي نخرجوا كاع المعلومات اللي خاصكم تعرفوا. يعني غنشوفوا لا شارج ديال لي زيليكترون، لا شارج ديال لو نوايو، لي زيليكترون حتى هو لو نومبر ديالهم، ومن بعد غادي نشوفوا هي. دونك غادي نبداو بلاتوم دوكسيجين. لاتوم دوكسيجين الا رسمناها هذا غير باش نرسموها باش نفهموها، يعني عندها زد سافو دير كوا هو لو نومبر دي زيليكترون دو لاتوم، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 او بيان زد سافو دير يعني 8 هاد لو نوايو، يعني عندها 8 ديال لي شارج بوزيتيف. فوالا. شنو هما الاسئله اللي كيتعطاو بزاف بالنسبه للاسئله اللي كيتعلقوا بالاتوم؟ انا اتوم كيلكونك، اكسجين، هيدروجين، الكلور، المهم كيما كان. شنو كيقول لك؟ شنو هما لو نومبر دي زيليكترون؟ كيعطيك كيقول لك شنو هو لا شارج دي زيليكترون بيان لا شارج دو نياج الكترونيك كتحسبها، ومن بعد كيقول لك لا شارج دو نوايو، وفي الاخر كيعطيك لا شارج داتوم. لو نومبر دي زيليكترون غنجيو نحسبوه 1 2 3 4 5 6، يعني كنديرو 8 ديال لي زيليكترون. كانش بعض المرات اش كيدير ليها موان 8 او. لا هنا راه ما قالكش لا شارج، قال لك غير لو نومبر العدد. دابا هنا لا شارج، غنمشيو دابا هنا لا شارج. شنو كنديرو لا شارج شنو هي لا شارج؟ هي او. كنجي كنكتب او هي الاولى. لي زيليكترون لا شارج ديالهم نيجاتيف كندير موان، وكندير زد شنو هي؟ يعني موان زد او هي 8. فوالا، يعني هي موان زد او ايكال موان 8 او. لو نوايو لا شارج ديالها هي بلس، كندير بلس لو نوايو. لا شارج هي او، ديما هي لو نوايو بلس زد او، وهنا زد هي 8 دونك غادي نديرو بلس زد او. لا شارج داتوم كنجمعوهم، يعني غادي نجمعوا هذا مع هذا، شحال غادي تعطينا؟ غتعطينا 0، لان هادو سو سون دو نومبر اوبوزي كنجمعوهم كيعطيونا 0. غنمشيو دابا يعني كيفاش كتحول هاد اتوم دوكسيجين لايون، كيفاش كتحول الغاني دو زيليكترون. هاد المعلومه هادي كتعطى لكم، نتوما ماشي بالضروره تعرفوا واش كيوقع لاتوم باش تحول، كتعطى لكم ولا كيعطيكم واحد الانديس باش كتعرفوا واش هي كاتيون ولا انيون. دونك ايون
d'oxygène. Ion d'oxygène, نعاود نرسموها. اش وقع دابا؟ il gagne des électrons. Ça veut dire ان le noyau كتبقى هي ما تتقلبش، ولكن لي زيليكترون تزادوا. شحال تزاد؟ جوج. الا جينا نحسبوا هادو غنلقاو 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ونجاوبوا على نفس الاسئله اللي كاينين هنا. دونك غادي نشوفوا لو نومبر دي زيليكترون بالنسبه كنهضر على ايون. نشوفوا كذلك لا شارج دي زيليكترون، لا شارج دو نوايو اي لا شارج ديون. وفي الاخير نزيدوا واحد السؤال كيتعطى بزاف كيقول لك لا فورمول ديون. شنو هو لو نومبر دي زيليكترون؟ لو نومبر دي زيليكترون كتحسب شحال كاين هنا، ماشي هذا راه ديال لاطوم. 8 دي زيليكترون ديال لاطوم. انا كنهضر على ايون تبدلوه، لان لا ديفينيسيون ديال ايون راه هضرنا عليه، سوا il gagne ou bien il perd des électrons. هنا il gagne 2 غيوليو 10. وهنا غادي نشوف دابا لا شارج دي زيليكترون ديون، ماشي غادي يوليو مازال ناقص 8، دابا غادي يوليو ناقص يعني موان 10 او. بالنسبه لو نوايو كتبقى هي لان كيفاش يتغير هي بحال لاطوم بحال اكسجين، الايون دوكسيجين باردون بحال بالنسبه لاطوم لا بالنسبه للايون. بالنسبه لا شارج غادي نجمعوا هادي كما درنا لهادي، جمعناهم عطاتنا زيرو، نجمعوا هادي ونشوفوا شحال غادي تعطينا. الا جمعناهم عطاتنا موان 2 او، حيت هادي اللي كبيره نديرو موان ونديرو الفرق بيناتهم ماشي رياضيات. دونك عطاتنا موان 2 او. بغيت لا فورمول ديال ايون كندير الرمز ديال لاطوم كندير هنا او ومن بعد كندير موان، يعني هنا كندير 2 موان. علاش هاد 2 موان؟ يعني هادي هي لا شارج. دونك يعني باش نعرف ايون اشنو كيوقع يعطيك شي معلومه من هادو. ضروري يعطيك سوا يقول لك غاني دو زيليكترون، ولا يعطيك الرمز، ولا يعطيك لا شارج ديال ايون، وانتما كتجاوبوا على لي كيسيون. اللي كيخدم التمارين بزاف غادي يجاوب على هاد لي كيسيون بزاف، ما غاديش يلقى مشكل. نشوفوا ان اكزامبل اخر. فوالا ان اكزامبل اخر. هنا غادي نشوفوا لو نومبر داتوميك دان اتوم دالومنيوم مثلا. هذا عطى لك زد ايكال 13. اتوم دالومنيوم حتى هي نجيو نرسموها. دونك 13 غتكون هنا 13 الكترون، هنا 13 شارج بوزيتيف، يعني لي شارج يكونوا 13. نجاوب على نفس لي كيسيون. لو نومبر دي زيليكترون الا جينا نحسبوهم هنا غادي نلقاو من بعد غادي نحسبوا على هادشي. دونك غادي نلقاو 13 ديال الالكترون. لا شارج دي زيليكترون هي موان زد او بالنسبه للاطوم، موان زد او اللي عطاتينا موان 13 او. لو نوايو غتولي هي بلوس زد او، حيت هنا بوزيتيف لو نوايو زد او اللي هي بلوس 13 او، ديما هاد زد هي 13. لا شارج غتكون هي زيرو، لان توجور لا شارج دان اتوم est neutre. Et neutre, ça veut dire elle est égale à 0. يعني تساوي 0 لا شارج ديالها. اشنو كيوقع لاتوم ديال الالومنيوم باش تحول pour son transforme en ion؟ كيفاش كيوقع؟ elle perd 3 électrons، يعني كاين واحد لا بيرت ديال 3 électrons باش تحول الايون الالومنيوم. فوالا. دونك الا جينا نعاودو نرسمو هادو غادي نشوفو هنا، غادي نرسمو غادي نحطو 10 ديال الالكترون. هاد الاشكال هادو غير باش نفهموكم ونشرح لكم. اما الاسئله راه كيطرحوا بحال هكا، كيقول لك لو نومبر ديال الالكترون، لا شارج ديال الالكترون، لو نوايو، هادشي راه ساهل. الا عاودتي 2 تمارين 3 التمارين كتفهم هادشي. دونك لو نومبر ديال الالكترون في هاد الحاله ما بقاش غيوليو 13 لان فقد 3، غيبقاو عنده 10. صافي. دونك غيبقاو عنده 10 ديال لي زيليكترون. لا شارج دي زيليكترون الا جينا نديروها هي موان 10 او، لان ما بقاوش 13. دونك غادي ناخذ هنا غادي ندير موان لي زيليكترون اللي بقاو عندي هما 10. لا شارج هي ديما هي او. لو نوايو كتبقى هي بحال لو نوايو دان اتوم، بحال لو نوايو دان يعني دانيون بحال لا شارج ديون نفس الحاجه كنجمعوا هادو كنلقاو هنا بلوس. دونك لا فورمول غادي نديرو ا ال ا كبيره ال مينيسكول، هذاك راه ال صغيره
كتعطينا هي ال 3 3 صافي. شنو هما لي كيسيون اللي كيتعطاو بزاف بحال هادو، ولا يقدر يعطيك لا فورمول بحال هادي، يقول لك اشنا هي لا شارج ساهله كدير غير بلس 3 او. كيقول لك اشنا هو هذا، واش كاتيون ولا انيون، يعني كاين بلس يعني كاتيون، الا كان موان هو انيون، هادشي اللي كاين.